السلام عليكم. وصلنا للشابيتر 16 كانديد. قبل ما غادي نشوفو ريزومي ديال هاد الشابيتر و لي زيفينمون و لي بيرسوناج، غادي ندير واحد التذكير بخصوص شابيتر 15. في الشابيتر 15 كانديد اي كاكومبو. شنو عندنا؟ كاكومبو هو لو فالي، الخادم ديال كانديد. سونفوي او باراغواي، هربوا للباراغواي. Candide rencontre le frère de Cunégonde au Paraguay. فاش هرب كانديد تلاقى بالاخ ديال كونيغوند et le tue. ومالوغوزمون للاسف كانديد قتل الاخ ديال كونيغوند. مره اخرى كانديد غيهرب. دونك كانديد met les vêtements du baron، غيلبس الحوايج ديال هذا البارون اللي هو لو فرير ديال كونيغوند et s'enfuit avec كاكومبو. غيهرب مع كاكومبو. هادشي اللي شفنا في شابيتر 15. دونك في شابيتر 15 كانديد كاكومبو هربوا للباراغواي، تلاقاو لو فرير ديال كونيغوند. كانديد تو لو فرير دو كونيغوند اللي هو لو بارون. كانديد غيلبس لي فيتمون ديالو، الحوايج ديالو، اي سونفوي افيك كاكومبو. دابا غنكملو نمشيو نشوفو شابيتر 16. Alors le titre ديال لو شابيتر 16 ce qui advint aux deux voyageurs. شنو وقع وشنو حدث وشنو ولاو هاد لي دو فواياجور مسافرين؟ شكون هما؟ اللي هو كانديد اي كاكومبو افيك دو في. شنو وقع ليهم؟ مع يتلاقاو مع واحد جوج ديال لي في دو سانج، مع جوج ديال لي سانج القرودة، اي لي سوفاج، واحد البرابر، واحد المتوحشين، يعني واحد الناس اللي كيسكنوا في واحد المنطقة في أمريكا اللاتينية. لأن كانديد مشى مع كاكومبو لا فيي فام و كونيغوند الأرجنتين، وعاود كانديد هرب مع كاكومبو الباراغواي. هذيك الوقيته كانوا هذوك السكان الأصليين ديال هذوك الدول كانوا سوفاج نومي اللي كيتسماو لي زوغيون. دونك هنايا شكون هما لي بيرسوناج اللي غيكونوا عندي هنايا؟ حنا غنشوفوا لي بيرسوناج. دونك لي بيرسوناج غيكون عندنا كانديد اللي هو لو هيرو دو ليستوار، كاكومبو لو فالي الخادم ديال كانديد. غيتلاقاو بواحد لي دو في مع دو سانج، مع جوج قردة، ومع لي زوغيون اللي هما واحد المتوحشين، واحد السكان ديال واحد المنطقة حدا الباراغواي. وهما منهم هاد لي دو في، هاد جوج بنات اللي غيتلاقى بهم كانديد كاكومبو كينتميو هاد لي زوغيون. الوغ لو ليو، المكان ديال الاحداث ديال شابيتر 16 هو ان بيي انكونو، واحد البيي اللي كانديد وكاكومبو ما عارفينش السميه ديالو. فاش هربوا من باراغواي غيمشيو غيجيو لهاد لو بيي انكونو، غيتلاقاو بهاد لي دو في دو سانج اي لي زوريون. نشوفوا شنو غادي يوقع لكانديد وكاكومبو، وشنو هي القصه ديالهم مع هاد لي دو في لي دو سانج اي لي زوريون. Kakombo et Candide arrivent dans un pays inconnu. غيوصلوا لواحد البيي inconnu غير معروف. Ils sont perdus، يعني ضلوا في الطريق ديالهم، ما عارفينش فين غادي. Soudain فجأة ils voient، donc Candide مع كومبو غيشوفوا واحد دو سانج، جوج ديال القردة، كي سويف دو جون في نو، تابعين جوج ديال البنات ما لابسين والو هاد البنات. Et leur mordent les fesses، وكيعضوهم في الفخاذ ديالهم. Candide a pitié، شفق de ces deux jeunes filles، شفق على هاد جوج بنات اللي شافهم كيجريو وما راهم جوج قرودة كيعضو فيهم. Il prend son fusil، غياخد البندقية ديالو، et tue les deux animaux، وغيقتل هاد les deux animaux c'est-à-dire les deux singes، غيقتل هاد جوج ديال القرودة. نشوفوا شنو غيوقع من بعد. Mais Candide، ولكن كانديد est surpris، غيتفاجئ de voir que les deux filles pleurent، تفاجئ ان هاد جوج بنات كيبكيو à cause de la mort des deux singes، ملي ماتو هاد جوج ديال القرودة. يعني كان كيتصادر انه ملي قتل هاد جوج قرودة هادوك البنات غيكونوا فرحانين ممتنين. في الساعة وقع العكس. au lieu d'en être heureuse، عوض ما يكونوا فرحانات. كاكومبو explique à Candide، كاكومبو غيشرح لكانديد، لأن كاكومبو هو الأصل ديالو من هاديك المنطقة في أمريكا اللاتينية، que les deux singes sont leurs amants، بأن دوك جوج قردة هما العشاق ديال هادوك جوج بنات. Candide et Kakombo quittent ce lieu، donc غيغادروا هاد المكان، et s'enfoncent dans un bois، غيمشيو لواحد المنطقة بحال الغابة، où ils mangent et dorment، غياكلوا تما وغادي ينعسوا. دونك اشنو غادي يوقع لكاكومبو كانديد؟ يعني ما غادوش هاد الامور بخير، لان كانديد راه قتل هاد لي دو سانج اللي هما لي زامون دي دو في.
تشوفوا اشنو غادي يوقع. الوغ ريفاي فاش فاق كونديد مع كاكومبو بعد ما كلاو ونعسو ils étaient capturés تم القبض عليهم من طرف من باغ لي زانديجين من طرف السكان الاصليين ابلي لي زوريون اللي كيتسموا لي زوريون كي كخوا كو كونديد كيعتقدوا ان كونديد اي سون فالي والخادم ديالو سون دي جيزويت. لي جيزويت هما دوك الباباوات يعني كينتميو للكنيسه مسيحيين. علاش؟ لان كونديد كان لابس الحوايج ديال لو فرير دو كونيغوند. شفنا في شابيتر 15 انه فاش قتلو لبس الحوايج ديالو. هاد الحوايج هما ديال لي جيزويت وهاد لي زوريون ما كيحملوش هاد لي جيزويت لانهم كان بيناتهم صراع اي فول لي كوير بغاو يطيبوهم. يعني حنا قلنا في البدايه انهم دي سوفاج يعني باقي كياكلوا لحم الانسان. لي زوريون افي لونطون سوفير. علاش بغا ياكلوهم؟ لانهم سوفير لي زوريون عانوا دو لوبريسيون من الاضطهاد والظلم ديال لي جيزويت. لي زوريون ايس هاد لي زوريون هاد السكان الاصليين كيكرهوا لي جيزويت et menace de les faire bouillir et rôtir. غيهددوا كونديد et كاكومبو de les faire bouillir انهم يطيبوهم ويشويوهم. heureusement لحسن الحظ شنو غيوقع؟ كاكومبو s'adresse à eux dans leur langue. كاكومبو كيعرف اللغه ديال هاد لي زوريون وغيتكلم معهم et propose وغيقترح عليهم دو لي ليسي فيريفي انهم يتاكدوا. كاكومبو طلب من هاد الناس هادو قبل ما يقتلوه قبل ما يطيبوه انهم يمشيو يتاكدوا بان كونديد وهاد كاكومبو ماشي من لي جيزويت وان كونديد بالعكس راه قتل واحد من هاد لي جيزويت اللي هو لو فرير ديال كونيغوند. دو لي ليسي فيريفي باغ او ميم يتاكدوا براسهم بنفسهم لو مورتر جريمه القتل de jésuite ديال هذاك لو جيزويت اللي هو لو فرير دو كونيغوند. دونك كونديد اي كوبابل اللي كونديد هو المسؤول على هذه الجريمه ولا على هذا القتل. يعني هاد لي زوريون شوف معايا هنا الفوق لي زوريون كيكرهوا لي جيزويت ويعتقدوا ان كونديد مع كاكومبو من لي جيزويت حيت كونديد لابس الحوايج ديالهم. كاكومبو قال لهم دو دالي فيريفيي يمشيو يتاكدوا ان كونديد qu'a fait Candide il a tué هي لو مورت جريمه قتل ديال لو جيزويت. يعني الا تاكدوا بان كونديد قتل واحد من هاد لي جيزويت ما غيديروا ليه والو غيتسمى بحال هو الصديق ديالهم يعني راه قتل واحد من الاعداء ديالهم. لي زوريون prennent les vêtements du colonel. شنو هاد لو كولونيل اللي هو لو فرير دو كونيغوند. شفنا لنا لو فرير دو كونيغوند هو كولونيل في لارمي ديال لي جيزويت هو كولونيل في الجيش ديال داك المسيحي الباباوات و en même temps prêtre وفي نفس الوقت قيس ورجل دين. et reviennent avec la conviction مشاو تاكدوا رجعوا avec la conviction مقتنعين que c'est bien Candide بان كونديد qui l'a tué هو اللي قتل هاد لو كولونيل اللي هو لو فرير ديال كونيغوند. pour son motif لهذا Candide et Kakombo sont non seulement libérés ماشي غير تم الإطلاق ديالهم mais aussi fêtés et honorés ولكن تم الاحتفال بهم وتم التكريم ديالهم. دونك في هذا الشابيتر 16 دونك عندنا واحد لي زيفيرمون قلال. دابور كاكومبو مع كونديد ils ont fui le Paraguay هربوا من الباراغواي غيتلاقاو بدو filles qui sont poursuivies par deux singes تابعينهم واحد جوج ديال القردة. Candide va tuer les deux singes. هاد لي filles vont pleurer. واشنو غيديروا؟ غيمشيو هاد لي دو filles اللي قتلهم كونديد القردة ديالهم غيمشيو القبيلة ديالهم غيقلبوا عليهم غيلقاوهم في هذيك الغابة اللي كانوا كلاو فيها ونعسوا فيها غيشدوهم غادي يبغيو يذبحوهم ويطيبوهم ياكلوهم. كاكومبو غيتدخل وغيطلب منهم انهم يتاكدوا بان راه كونديد راه قتل واحد من هذوك لي جيزويت. يعني كاكومبو كان كيعرف بان هاد لي زوريون الا عرفوا بان كونديد قتل واحد من الاعداء ديالهم فانهم غادي يكونوا فرحانين وغادي يحافظوا على الحياه ديالو. داكوغ هذا هما لي بيرسوناج هادوما الاحداث ديال هاد الشابيتر 16. نتمنى تكون
الشرح يكون الشرح واضح. الفيديو الجاي ان شاء الله غيكون على شابيتر 17. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.